بسم الله الرحمن الرحيم. محاضرتنا اليوم عن الجيزيوس بويزنز، الكربون مونوكسيد and cyanide. أول جيزيوس بويزن معانا النهاردة هو silent killer الكربون مونوكسيد. الكربون مونوكسيد is a colorless, odorless and tasteless non-irritating gas. طيب ايه السورسز بتاعته؟ ازاي بنتعرض للكربون مونوكسيد؟ الكربون مونوكسيد بيجي من incomplete combustion of any carbon containing material. يبقى اي مواد بتحترق احتراق غير تام بينتج، والمواد دي يكون الكربون مكون فيها، بينتج من احتراقها جاز كربون مونوكسيد. زي ما قلنا sources of carbon monoxide هو incomplete combustion of carbon containing materials زي التشاركول ستوفز، حفلات الشواء أو الباربيكيو زي ما احنا شايفين، ويكون في مكان بولي فنتليتد، مفيش مصدر لتجديد الهواء، مصدر جيد لتجديد الهواء، فممكن يحصل كربون مونوكسيد بويزنينج. في الفايرز طبعا السموك اللي بيطلع في الفايرز ممكن يسبب كربون مونوكسيد بويزنينج. الكار فيومز طبعا تحتوي على كربون مونوكسيد وممكن تسبب كربون مونوكسيد بويزنينج. زي ما قلنا التشاركور او الكيروسين، المواقد اللي هي بيستخدم فيها الكيروسين او التشاركول وتكون في بولي فنتليتد او فولتي فنتليتد ارياز، ممكن يحصل تسمم بالكربون مونوكسيد. الكربون مونوكسيد binds to hemoglobin with an affinity 250 times more than oxygen. عارفين الأكسجين أما بيدخل الجسم بيحصل له لودنج على الهيموجلوبين، والهيموجلوبين يبدأ ينقله للتيشوز والسيلز. أما يكون الكربون مونوكسيد موجود عنده جاذبية للهيموجلوبين 250 تايمز مرة أكتر من الأكسجين، فبالتالي بيقلل الأوكسي هيموجلوبين saturation and decrease البلاد oxygen carrying capacity. بالإضافة إلى أن الكربون مونوكسيد بيقلل الانلودنج اوف اوكسجين فروم هيموجلوبين تو تيشوز. يبقى هو بيقلل من الأول كمية الأكسجين اللي بتمسك في الهيموجلوبين، فبيقلل الأوكسي هيموجلوبين ساتوريشن، وحتى الأوكسي هيموجلوبين ساتوريشن اللي موجود اللي هو الأكسجين اللي حصل له لودنج على الهيموجلوبين بيقلل الانلودنج ده في التيشوز، unloading of oxygen from hemoglobin to tissues، وبالتالي بيقلل أو بيعمل displacement للأكسجين hemoglobin dissociation curve to the left. تالت حاجة بيشتغل عليها الكربون مونوكسيد هو انزيم اسمه سيتوكروم أوكسيديز. سيتوكروم أوكسيديز ده انزيم موجود في السيلز. الكربون مونوكسيد بيعمل له دايركت انهبيشن، وبالتالي بيعمل disrupting للسيلولار فانكشن. رابع ميكانيزم بيشتغل بيها الكربون مونوكسيد ان هو بيمسك دايركت تو مايوجلوبين الموجود في الماسلز، بالتالي بيعمل امبيرد او ده ممكن يفسر الامبيرد ميوكارديال كونتراكتيلتي اللي بتحصل مع الكربون مونوكسيد بويزن. diagnosis of carbon monoxide poisoning طبعا بالهيستوري اوف اكسبوجر، زي لو لقينا victim بهيستوري ان هو found in a car in a locked garage، بيعرفنا ان ده اكيد كربون مونوكسيد poisoning. الكونفنشنال بلس اوكسيمتري ده ما بيقدرش يقيس الكربون او الكربوكسي هيموجلوبين، لان هو
ما بيقدرش يفرق بين الكربوكسي هيموجلوبين والأوكسي هيموجلوبين، فما ينفعش استخدامه في تشخيص الكربون مونوكسيد بويزنينج أو السيفيريتي بتاعته. طيب إيه اللي بيستخدم؟ حاجة اسمها البالز CO أوكسيميتر، ده كان ديتكت الكربوكسي هيموجلوبين. الارتيريال بلاد جازز برضو مش بنقدر نشخص منها السيفيريتي بتاع الكربون مونوكسيد بويزنينج، لان هي بتقيس الاكسجين ديسولفد ان بلازما، وده قلنا ان هو مش بيتاثر. اللي بيتاثر هو الاكسجين ساتوريشن، الاكسجين اللي ماسك في الهيموجلوبين، وده مش بيقيسوا الارتيريال بلاد جازز. فبالتالي لو استخدمنا الجهاز العادي بتاع الاي بي جي هيديني نورمال ريزلتس. فهو احسن حاجه لتشخيص الكربون مونوكسيد بايزنينج هو السي او اوكسيميتر، هو اللي بيحدد لنا او بيأكد لنا تشخيص الكربون مونوكسيد بايزنينج. طبعا other useful labs ممكن نعمل electrolytes، ممكن نقيس الجلوكوز، الكرياتينين، البلاد يوريا نيتروجين، اي سي جي لان احنا قلنا بيأثر على الميوجلوبين وبيعمل امبيرد كونتراكتيليتي. الساينايد ليفل برضو نقيسه، لان كومن جدا في الفايرز ان بيبقى فيه ساينايد بويزنينج، زي ما بيحصل كربون مونوكسيد بويزنينج برضو بيحصل ساينايد بويزنينج، فنقيسه في حالات الكربون مونوكسيد بويزنينج. treatment of carbon monoxide poisoning، أول حاجة emergency and supportive measures، أعمل maintain an open airway، assist الventilation لو necessary. تاني حاجة لو في أي symptoms زي كوما أو seizures بعالج السيمتومز دي. تالت نقطة بعمل continuously monitoring لل ECG for several hours حتى after exposure، لأن زي ما قلنا إن هو بيأثر على الميوكارديال contractility and وبيعمل arrhythmias. لو smoke inhalation في fires consider other toxic gases زي الساينايد أو أي irritant gases زي الناتو، ده common في الفايرز بيبقى فيه mixing of toxic gases، فأكون حاطط في حسباني إنه ممكن يكون في جازز تانية غير الكربون مونوكسيد عاملة توكسيستي زي الساينايد مثلا. تاني نقطة specific antidote للكربون مونوكسيد هو الأكسجين. بدي الأكسجين in highest possible concentration 100% أكسجين. كل ما زود الكونسنتريشن of أكسجين ده بيزود سرعة elimination of carbon monoxide from hemoglobin. فلو أنا عطيت 100% أكسجين بيقلل الزمن اللي بتخلص فيه من الكربون مونوكسيد ل 1 اور، غير لو انا عطيته او انا حطيته بس عزلته من المكان اللي فيه كربون مونوكسيد وحطيته في الروم اير العادي، فده ممكن يوصل الزمن اللي هتخلص فيه من الكربون مونوكسيد ل 6 ساعات. طيب treat until the carbon monoxide hemoglobin level is less than 5%، يبقى افضل بديله اكسجين لغايه ما الاقي الكربون مونوكسيد ليفل نزل ل 5%. consider hyperbaric oxygen، ادي بقى اللي هي الروم تشامبر الاكسجين تشامبر، وهايبرباريك اوكسجين ده بديه في سيفير كيسز. decontamination بعمل removing طبعا للبيشنت immediately from exposure وادي supplemental oxygen. طب الانهانسد elimination في الكربون مونوكسيد بويزنينج هو الهايبرباريك اوكسجين، هي تشامبر وبدي فيها الاكسجين تحت هاي بريشر 2 ل 3 اتموسفيريك بريشر، ده بيزود او بيعمل enhancing the elimination of carbon monoxide. طيب دي صورة للهايبرباريك اوكسجين روم اللي بنحط فيها البيشنت اللي تعرض لسيفير كربون مونوكسيد بويزنينج. الانديكيشنز للهايبرباريك اوكسجين لو الفيكتيم او البيشنت ده عنده loss of consciousness، عنده الكربوكسي هيموجلوبين اكتر من 25%، لو الايدج بتاع البيشنت ده older than
36 years. لو عنده severe metabolic acidosis، عنده abnormal neurologic examination، لو عنده cardiovascular dysfunction، لو exposure to carbon monoxide for more than 24 hours. بدي indication للهايبرباريك oxygen. تاني توكسين عندنا هو السيانايد. السيانايد is a highly toxic chemical with a variety of uses. بنستخدمه في الكيميكال سينثيسيس، في اللابوراتوري اناليسيس، في الميتال بلاتنج اللي هو طلي المعادن. عندنا دواء اسمه نيتروبروسايد، ده بيستخدم في الهايبرتنشن كفازو دايليتور. نيتروبروسايد releases cyanide on exposure to light or through الميتابوليزم بتاعه. في natural source للساينايدز. الساينايدز موجود في بعض البلانتس كحاجة اسمها الأميجدالين and cyanogenic glycosides. موجود في some plants زي الأبريكوت بيلز. موجود في نبات اسمه الكسافة، ده tropical plant بيبقى فيه traces of cyanide. بعض السيدز برضو بيبقى موجود فيها جلايكوزايدز بتتحول لساينايدز. لكن ان النباتات دي تسبب توكسيستي بساينايد، بتبقى محتاج ان هو الانسان ياكل كميات كبيره منها، او البذور دي تكون مطحونه. عندنا حاجة برضو اسيتونايترايل في النيل جلو ريموفرز، الاكلادور والحاجات دي ريموفرز للنيل جلو، بيبقى موجود فيها حاجة اسمه الاسيتونايترايل، برضو بيتحول لساينايد. عندنا جاز اسمه الهيدروجين ساينايد. الهيدروجين ساينايد ده بيتكون لو انا عملت ميكسنج لاسيد والساينايد سولتس، بيتكون الهيدروجين ساينايد. الهيدروجين ساينايد is highly toxic. بيتكون زي ما قلنا by mixing acid with cyanide salts، او بينتج الهيدروجين ساينايد عن احتراق لبعض المواد اللي فيها بلاستيكس، وول، اي synthetic products. يبقى الكونسشن او الاحتراق لهذه المواد اللي بتحتوي على بلاستيك او وول بينتج منها غاز الهيدروجين ساينايد. الميكانيزم of action cyanide is a chemical asphyxiant binds to cytochrome oxidase. زي ما قلنا في الكربون مونوكسيد اللي بيعمل inhibition لسيتوكروم اوكسيديز، برضو السيانايد binds to cytochrome oxidase، وبالتالي blocks الأيروبيك utilization of oxygen، فبتلجأ الخلية للان ايروبيك utilization of oxygen، وبالتالي بيحصل lactic acidosis. clinical presentation of cyanide poisoning. الهول مارك of cyanide poisoning هو الابربت او sudden onset of profound toxic effects shortly after exposure. يبقى shortly after exposure بلاقي الفيكتيم او البيشنت ده عنده severe toxic effects ظهرت عليه فجأة، يبقى ده هول مارك في diagnosis of cyanide poisoning. symptoms include headache, nausea, dyspnea, confusion, syncope، ممكن يخش في seizures، coma، agonal respiration، ممكن يخش في cardiovascular collapse، وده بيبقى بعد الهيفي اكسبوجر. ممكن يحصل brief delay if the cyanide is ingested as a salt, especially if it is a capsule or there is food in the stomach.
يبقى ممكن ما يحصلش الأونست دي بسرعة shortly after exposure لو الفيكتيم ده أو البيشنت واخد الساينايد كسول أو واخده في كبسول أو المعدة فيها فود، يبقى يحصل بريف ديلي قبل ظهور هذه الأعراض. delayed onset minutes to hours برضو may occur لو ingestion of nitriles and plant derived cyanogenic glycosides، لأن الميتابوليزم تصاعد is required قبل ما يظهر الأعراض، فبالتالي بيحصل delayed onset لو أنا خدت لو كان سبب البويزنينج الساينايد كان نيترايلز أو plant derived cyanogenic glycosides، فمحتاجين وقت إنه يحصل ميتابوليزم لهذه الجلايكوزايدز وتتحول لساينايد قبل ما تظهر السيمتومز. Chronic neurologic sequelae may follow severe cyanide poisoning. Diagnosis of cyanide poisoning طبعا based on history of exposure, presence of rapidly progressive symptoms and signs, presence of severe lactic acidosis زي ما قلنا لأن هو blocks الايروبيك utilization of oxygen in cells عن طريق inhibition of cytochrome oxidase. Venous presence of venous oxygen saturation may be elevated، ان احنا قلنا ان هو blocks utilization of oxygen by cells، فبالتالي نلاقي الاكسجين high in في الفينوس blood. البيتر almond odor of hydrogen cyanide may be noted. Measuring of cyanide level is really used في emergency rooms لأنه مش بيبقى rapidly enough عشان أعمل مانجمنت للعيان، فما بنعتمدش عليه في حالات الإمرجنسي، وبنعتمد على التشخيص على الحاجات اللي احنا قلناها الهيستوري اوف اكسبوجر، الرابيدلي بروجريسيف سيمبتومز اند ساينز، وكل الحاجات اللي اتكلمنا عليها قبل كده. طبعا الروتين لابس اللي ممكن نعملها الالكترولايتس، الجلوكوز، اللاكتيد، الارتيريال بلاد جازز، فينس اوكسجين ساتوريشن زي ما قلنا هنلاقيه عالي، الكربون مونوكسيد هيموجلوبين عن طريق الكربوكسي اوكسيمتري اللي احنا قلنا عليه قبل كده انه بيبقى كومن ان في ميكسد توكسيك جازز في حالات تسمم بالجازيوس بويزن. treatment of cyanide poisoning emergency طبعا أول نقطة emergency and supportive measures. Treat all cyanide exposures as potentially lethal، يبقى كل حالات الساينايد بويزنينج بقى سواء كان حالات سيفير أو حالات مايلد أو بعملها على إنها كلها حالات سيفير لخطورة الساينايد جاز. فمينتين an open airway assist ventilation if necessary. أعالج لو في كوما hypotension seizures أعالجها symptomatic. start an IV line لازم أعمل IV line و monitor the patient vital signs and ECG closely and continuously. Specific drugs and antidotes للساينايد في الكونفنشنال ساينايد انتيدوت باكج اللي هو consist of amyl and sodium nitrites. دول بروديوس ساينايد scavenging ميثاموجلوبينيميا، وبعد كده بحول الميثاموجلوبينيميا دي بصوديوم ثيوسلفيت، فبدي break a barrel of amyl nitrite under the nose of the victim، وبدي صوديوم نيترايت IV. بعد كده بدي صوديوم ثيوسلفيت IV. الصوديوم ثيوسلفيت
thiosulfate is relatively benign and may be given empirically even if the diagnosis is uncertain. لكن الصوديوم اند اميل نيترايت دي مش بديهم الا لو انا متاكده ان الحاله ساينايد بويزنينج، ومتاكده برضو ان مفيش معاها كربون مونوكسيد بويزنينج عشان الميثاموجلوبينيميا اللي بتعملها. لكن الصوديوم ثايوسلفيت ده سيف وممكن اديه امبيريكالي في اي حاله، حتى لو انا في اي حاله ساينايد بويزنينج، حتى لو انا مش متاكد من التشخيص 100%. تاني انتيدوت للساينايد وهو الموست بروميسنج انتيدوت هو الهيدروكسيكوبالامين، وده مور سيف ذان الاميل والصوديوم نيترايت، وملوش السايد افكت اللي بيعملها الاميل والصوديوم نيترايت كميثاموجلوبينيميا يعني. تالت انتيدوت ممكن اديه هو الدايكوبال ايدنتيت، ده برضو انتيدوت ممكن اديه في الساينايد بويزنج. ديكونتامينيشن، تالت نقطة في التريتمنت الديكونتامينيشن. لو البيشنت اتعرض للساينايد بويزنج باي انهاليشن بيريموف الفيكتيم فروم هيدروجين ساينايد اكسبوجر اند جيف سبلمنتال اوكسجين. لو اتعرض عن طريق السكين remove and isolate all contaminated clothing, wash the affected areas طبعا with copious soap and water. لو عن طريق الانجيشن، لو بري هوسبيتال قبل ما يروح المستشفى بديله تشاركول، رغم ان الافينيتي الساينايد للتشاركول ضعيفه، ولكن برضو بدي للتشاركول ممكن يعمل يبقى ليه افينيتي لاي دوز او لاي كميه من الساينايد فيقلل لي السيمتومز. فعلى اي حال بديه حتى لو كانت الافينيتي بتاعته ضعيفه بديه بري هوسبيتال. اول ما بيوصل للمستشفى بعمل على طول immediately اركب جاستريك تيوب واعمل جاستريك لافاج واسيب وادي برضو اكتيفيتد تشاركول في الجاستريك تيوب. الانهانسد اليمينيشن مالهاش نو رول فور هيموداياليسيس او هيموبرفيوجن في الساينايد بويزنينج، ومش بيأدوا دور واضح في الساينايد بويزنينج.